السلام عليكم. اليوم جينا ال chantier ديال مدام ناديه بن سليمان باش غادي نشوفوا les étapes ديال الخدمة قبل من la finition. نشوف la finition الاولى كيفاش دازت، ديال la boiserie، ديال le plan technique، ال carrelage و même la peinture. هاد السيدة كاينه على برا وشدينا لها les travaux كاملين، la démolition ديال الكوزينة الاولى، le plan technique، l'accompagnement مع المعلميه، وحتى la pose ديال الكوزينة الجديده. قبل بغيت نشكرها بزاف، merci beaucoup madame ناديه pour ta confiance. سيده ما كايناش هنايا في المغرب وخلات لينا les clés ديال دارها، خلات لينا les choix ديال les matériaux، ديال كل شيء. ثقة كبيرة دارتها فينا، كنشكرها بزاف. ودابا غادي نوريكم الكوزينه. L'étape الاولى دارت ديال l'assemblage ديال les caissons. Les caissons بعد دار لهم l'assemblage ديالهم. Les portes ها هما ركبو هما، les poignées. Le plan technique حتى هو قاديناه، باقي les prises غادي تحطو منين غادي دار la crédence. ان شاء الله غدا عندنا la pose ديال le plan de travail. من بعد، une fois غنساليو le plan travail، غادي نخدمو ال carrelage هنايا في هاد la partie ديال la crédence. من بعد غادي تحطو l'électroménager. الكوزينة خدمناها على شكل L avec une table américaine جات هنايا في هاد la partie، غيتحطو فيها même des tabourets من l'autre côté باش ما نضيقوش ال passage هنايا ديال الكوزينه. كانت معكم سكينة الادريسي من هافن هاوس. استناونا ال résultat final ديال هاد الكوزينه، ولا عندكم اي استفسار ولا des questions، صيفطوهم لنا في النمرة اللي غتطلع في الاخر ديال الفيديو.